يا مرحبا وأهلا وسهلا فيكم صبايا. اليوم وصفتنا خفيفة وجدا شهية، بتمنى تجربوها وتعجبكم، اللي هي سلطة السيزر. وهلأ خلونا نشوف مع بعض مكوناتها. أول مكون عندي هو الخس، ممكن تستخدموا أي نوع خس متوفر عندكم أو أنتوا بتفضلوا. صدر دجاج، شريحتين من التوست، وللصوص رح نحتاج مايونيز، خردل أو المستردة، الخل الأبيض، زيت الزيتون، جبنة البارميزان، توم، أوريغانو، ملح، وللزينة اختيار الرمان. وهلأ خلونا نبدأ بالتحضير. أول خطوة معنا رح نقطع التوست لمكعبات صغيرة، بهاي الطريقة لحتى نحمصهم بالفرن. هلأ لحطهم بصينية بايركس للفرن، ونحضر التتبيلة مشان التوست. للتتبيلة بحاجة لزيت الزيتون، وتوم مهروس، هاي التتبيلة اللي حتعطيها طعم كتير طيب للتوست. وملح وأوريغانو. نخلطهم مع بعض. أنا هون رح أزيد شوي من زيت الزيتون، ومنضيفهم على التوست حتى يتشربوا كل التتبيلة. وهلأ من بعد ما تبلناهم رح نحطهم بفرن محمى مسبقا لحتى يتحمروا. وهون صبايا بعد ما طالعتهم من الفرن رح خليهم على جنب لحتى يبردوا. هون حنقطع صدر الدجاج لشريحتين، بهاي الطريقة. وبهالوقت هذا أنا حطيت المقلاية على النار لحتى تحمى قبل ما نضيف الدجاج. حطيت معلقة من زيت النباتي، ورح نحط التتبيلة البهارات على الدجاج، توم بودرة، فلفل أسود، نتبلهم على الجهتين، بابريكا، و7 بهارات.
هلأ حمية المقلاي راح نضيف الدجاج وبستنى لحتى يتغير لونهم من تحت، بقلبن على الجهة التانية. مثل ما شايفين بلش يتغير لونه من الأسفل. ونضيف الملح وهون بعد ما قلبتن على الجهة التانية اتركن لحتى يستووا. هون صار معنا صدر الدجاج جاهز، اتركه على جنب لحتى يبرد مشان نقدر نقطعه. وهلأ رح نحضر الصوص. عندي هون مايونيز، طبعا الكمية اختياري حسب كمية السلطة اللي رح تحضروها. بنضيف عليه الخردل أو المستردة. إذا مو متوفر الخردل ممكن نستبدله بعصير الليمون، ومعلقة من الخل الأبيض، وزيت الزيتون، وجبنة البارميزان المبروشة، والملح وسنتوم. هلا رح نخفقهم بالمكسر. وإذا حسيتوا إن الصوص تقيل معكم ممكن تضيفوا معلقة أو معلقتين من المي الباردة. وهيك مثل ما شايفين صار الصوص معنا جاهز. هلأ رح نقطع صدر الدجاج لشرائح بالطول. طبعا طريقة التقطيع بترجع لإلكم كمان.
صبايا وأنا هون حطيت كيس بلاستيك بكاسة وضفت عليها الصوص بس لسهولة الاستعمال. هلأ حنضيف من الصوص اللي حضرناه على الخس، ونخلطهم مع بعضهم. هلأ بنسكبهم بطبق التقديم. ورح نضيف قطع التوست اللي حضرناها مع بعض. ومنضيف صدر الدجاج. وما بدنا ننسى رشة البارميزان. هلأ منضيف الصوص بهاي الطريقة. هلأ آخر شي عندي الرمان للزينة، طبعا هي اختياري بس بتعطيها نكهة كتير طيبة. وهلأ هيك صبايا بتكون خلصت وصفتنا لليوم، بتمنى تجربوها وتعجبكم، وألف صحة وهنا، ولا تنسوا اللايك والشير والاشتراك بالقناة والضغط على زر الجرس ليوصلكم كل جديد أنا بنزله. سلام.